بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. سبحان الله. أصحاب الجنة هم الفائزون. سبحان الله سبحان الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته سبحان الله ما شاء الله. على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. والله الذي لا إله إلا هو. سبحان الله ما شاء الله. هو الله الذي لا إله إلا هو. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله ما شاء الله سبحان الله. سبحان الله عما يشركون. سبحان الله ما شاء الله. هو الله الخالق البارئ المصور. سبحان الله. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله